تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. تسميع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا ولك الحمد. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. تسميع. سمع الله لمن حمده. تحميد. ربنا ولك الحمد. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. تكبير. الله أكبر. تشهد. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. सलाम के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ लें। أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद अब पक्के दिल से अल्लाह से पिछले सारे गुनाहों की मुआफ़ी चाहें और आइंदा हर गुनाह से बचने का अज़्म करें। इंशाअल्लाह आपकी तौबा कबूल की जाएगी।